لله رب العالمين خلق كل شيء فقدره تقديرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وسع كل شيء رحمة وعلما وتقديرا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. رئيس الحفل المبارك وأعضاء لجنة التحكيم وأساتذتي الجلة وإخواني البررة، قمت بين أيديكم لأسلط الضوء على موضوع مهم، ألا وهو أهمية الوقت في حياة المسلم. أيها السامعون الكرام، اتقوا الله تبارك وتعالى حيثما كنتم، واعلموا أن الوقت الذي تعيشونه في هذه الحياة الدنيا أنفس ما للإنسان ولا يقدر بالأثمان، وكل مفقود يمكن أن يسترجع إلى الوقت، فهو إن ضاع لم يتعلق بعودته أمل. ولذلك كان على المسلم أن يحفظه فيما ينفعه في آخرته ودنياه، ويصونه عن الضياع باللهو والغفلة، ويستقبل أيامه استقبال شديد الظمء لقطرة الماء، واستقبال الظليم للثروة النفيسة، ولا يفرط قليلها فضلا عن كثيرها، ويجتهد أن يضع كل شيء مهما ضول موضعه اللائق به. أخي المسلم، إن العمر الذي تعيشه هو مزارعتك التي تجني ثمارها في الدار الآخرة، وإن زرعته بخير وعمل صالح جنيت السعادة والفلاح، وكنت مع الذين ينادى عليهم في الآخرة: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وإن ضيعته في الغفلات وزرعته بالمعاصي والمحرمات والسيئات والبدعات والخرافات، ندمت على ما قدمت يداك حيث لا ينفعك الندم، وتمنيت الرجوع إلى الدنيا لتعمل ولو حسنة واحدة، ولكن هيهات هيهات، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصار. يا أمة الإسلام، إن المسلم الحق يحافظ على وقته محافظة شديدة، لأن الوقت عمره، فإذا أضاع منه شيئا يسيرا في غير ما شرعه الله كان عليه حسرة وندامة يوم القيامة. وكل ساعة تمر على ابن آدم تقربه إلى الآخرة وتبعده من الدنيا.
عصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. أيها السامعون الكرام، إن الإسلام دين جعل الوقت مكانته وحث على شغله بالطاعات والقربات وحذر أشد التحذير من أعماله بالمخالفات وجعل من علامات الإيمان وأمارات التقى أن يعي المسلم هذه الحقيقة قوما قاسيين سفهاء إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. وفي الحديث الصحيح عن أبي برزة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أمه فيما أفنى وعن شبابه فيما أبلى وعن مال من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن علم ماذا عمل به. أي الأجوبة للأسئلة العظيمة عن عمره فيما أفنى وعن شبابه فيما أبلى. بأي جواب سيجيب من أفنوا أعمارهم وقتلوا أوقاتهم وأبلوا شبابهم فيما يسخط الله من العقائد الفاسدة والبدع المنكرة والأخلاق السيئة والأعمال الرذيلة. أخيرا ندعو الله أن يوفقنا جميعا أن نفهم أهمية الوقت ونستعمل أوقاتنا في العبادات والأعمال الصالحة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.